بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله، وأهلا ومرحبا بيكم في حلقة جديدة من حلقات حكيم الأنف والأذن. بفكركم دايما إن مواعيد حلقتنا كل يوم سبت الساعة 5 بعد الظهر. بفكركم تاني بمراكزنا المنتشرة تقريبا في كل محافظات مصر، في المركز الرئيسي في 85 شارع سودان المهندسين، ومركز توين تاورز في الشيخ زايد، إلى جانب طبعا المركز في دمنهور، ومراكزنا الموجودة في الأقصر وأسوان، والجديد في كومومبو إن شاء الله. إلى جانب طبعا المركز بتاعنا الموجود في الوادي الجديد في الداخلة. وبفكركم إن شاء الله الأسبوع ده هتكون متواجد في الوادي الجديد في الداخلة يوم الأربع والخميس الجاي، عشان نشوف نتابع العمليات اللي عملناها والكشوفات والاستشارات، ونشوف الكشوفات إن شاء الله. بفكركم برضو تاني ان صفحتنا على الفيسبوك اللي عايز يتابعنا بستقبل فيها كل اسئلتكم، وبجاوب فيها عليها بصفة شخصية ل 24 ساعة، بجاوب فيها على كل اللي حضراتكم عايزين تسألوا عليه. نبدأ حلقتنا بقى على طول ان شاء الله، ونقول الأذن الوسطى. يا دكتور هشام، ما احنا عارفينها، الأذن الوسطى عبارة عن ايه؟ الأذن الوسطى هي اللي بتعمل الدوخة وبتعمل الدوار وبتعمل الوش، وهي اللي بنسمع بيها، وهي اللي بيجي منها صديد، وهي اللي أطفالنا بيشتكوا بيها على طول. يعني من الاخر كده الأذن الوسطى هي الودن. طب ما ايه رأيكم ما نيجي نسمع كده معانا النهارده، ويمكن عندنا النهارده حاجة جديدة عن الأذن الوسطى نقولها لكم، ونغير ونجدد ونصحح شوية مفاهيم عن الأذن الوسطى. يا ريت كده نجيب صورة كده قدامنا. طالما قلنا أذن وسطى يبقى أكيد عندنا أذن خارجية وأذن داخلية. طيب الأذن الخارجية اللي هي ايه؟ شايفين حضراتكم الصورة اللي قدامكم؟ الأذن الخارجية اللي هي مكتوب عليها رقم 1، اللي هي كلنا عارفينها، اللي هي عبارة عن صوان الودن وحتة قناة صغيرة. بعديها على طول في نمرة 2، هي دي الأذن الوسطى، ونعديها دلوقتي ونخش على طول على الأذن الداخلية، عشان الأذن الوسطى هنتكلم عليها باستفاضة شوية. الأذن الداخلية زي ما حضراتكم شايفين هي اللي مكتوب عليها 3 و4 و5، وهي ببساطة جدا اللي احنا بنسمع عليها اسمها القوقعة، وموجود فيها العصب السمعي. وأول مفاجأة هفاجئكم بيها النهاردة ومعلومة جديدة، إن الأذن الداخلية هي المسؤولة عن الدوار والدوخة. يبقى مفيش بعد كده حاجة اسمها أنا عندي أذن وسطى عشان عندي دوار. يبقى الأذن الداخلية هي اللي فيها المسؤولة عن الدوار والدوخة. طيب الأذن الوسطى بقى اللي هي عاملة لنا مشكلة، والناس كلها يعني إيه حافظاها كده زي اسمها. زي ما حضراتكم شايفين الأذن الوسطى هي الحمراء، عبارة عن أوضة صغيرة أو علبة صغيرة ليها 4 جدران وسقف وأرضية. تمام كده؟ لو خدتوا بالكم على إيدكم الشمال في حاجة لونها رصاصي كده، هي دي الطبلة اللي هي فاتحة على بره، والناس كلها فاكرة إن الطبلة دي هي اللي بنسمع بيها. والحقيقة إن الطبلة دي جزء صغير جدا في طريقة توصيل السمع. طيب الأذن الداخلية فيها إيه؟ ببساطة جدا الأذن الداخلية فيها 3 عظمات سمع جوه، اللي هو جوه الحتة الحمراء دي، وفيها الشرطة اللي موجودة تحت دي، هي دي قناة استاكيوس. طب أنا مش عايز الحقيقة أطول عليكم وألخبطكم، هي دي الأذن الوسطى. هي فايدتها إيه؟ نرجع بقى مرة تاني. الأذن الوسطى الحقيقة فايدتها حاجتين بساط جدا: توصيل السمع بكل بساطة. الحاجة التانية معادلة الضغط. انت كده يا دكتور هشام بقى هتلخبطنا وتقول لي ضغط ومش ضغط، ما احنا عندنا ضغط الدم. لا لا لا، ده حاجة تاني خالص. الضغط اللي في الأذن الوسطى ده مهم جدا، اللي هو بيتعادل بالأنبوبة اللي اسمها قناة استاكيوس اللي متصلة بالأنف. تمام كده؟ طيب يعني أبسط لكم الموضوع أسهل. يعني لما يجي لنا شوية برد، شوية انفلونزا، شوية رشح، مناخيرنا تسد، ايه اللي بيحصل؟ ابص الاقي ودني سدت. الله، يبقى في علاقة ما بين الودن وما بين الانف. الله، طبعا عشان كده احنا سمونا انف واذن. هو جايبين انف، هو انتوا فاكريننا مثلا يعني
قالوا ايه؟ قالوا انف ده صغيره فاديله الاذن فوق البيعه، ولا اديله الحنجره كده عشان بس يبقى اسم. لا، ده احنا الثلاث حاجات دول مرتبطين ببعض جدا، وما ينفعش ان حد يكشف على حاجه ويسيب التاني. عشان كده القناه دي اللي ما بين الودن وبين الانف مهمه جدا، وهي اللي بتعالج الضغط. عشان كده انا بقول كلمه السر للودن هي الانف. يعني ايه؟ يعني عايز اقول ان عشان كده اطفالنا في اول 5 سنين في عمرهم عندهم مشاكل لا حصر لها. ليه بقى؟ مشاكل في الودن، من هرش لسمع لصديد، لضعف في السمع، لسخونيه كل الكلام ده في الودن. الله، ده من ساعه ما الطفل اتولد يا دكتور هشام لغايه 5 6 سنين الولاد كلهم بيشتكوا، وبنوديهم وعلى طول للدكتور بتاعهم يديهم شويه ميه بحر، وشويه نقط للمناخير، وشويه نقط للودان، وشويه مسكن، وشويه مضاد حيوي. لكن للاسف السؤال المهم، الطفل بيتحسن؟ للاسف الطفل ما بيتحسنش. ليه؟ لان حضرتك مش بتوديه للطفل بتاعه، اللي الدكتور بتاعه، الدكتور بتاعه بتاع الجزء ده هو استشاري الانف والاذن، هو المسؤول عن مشكله الوش، مشكله السمع، مشكله الطنين، مشكله الرشح والعطس اللي على طول بيسمعوا في الودن. عشان كده اي شكوى في الانف زي ايه؟ يعني شكوى الانف زي ايه؟ شكوى الانف من اول رشح وعطس، لسده، لمخاط، لصديد، للحميه، للوز، لحساسيه، كل الكلام ده، لسخونيه، كل الكلام ده على طول الودن بتتاثر. طب ما تقول لنا كده يا دكتور هشام الودن بتتاثر ازاي؟ الودن بتتاثر ان هي ب4 مراحل مهمين جدا، فيهم مرحلتين بيضحك علينا فيهم. المرحله الاولانيه ضعف في السمع. الاطفال الصغيرين، طفل عنده سنه وسنتين، حتى لو حصل له مشكله في ودنه، في سمعه، هل الام هتاخد بالها؟ لا يمكن، لا يمكن. طيب حصل ضعف في السمع، دي حاجه الام هتبقى مش واخده بالها وبرضه بتوديه للدكتور بتاعه. طيب لو حصل بعد كده شويه الم بسيط، برضه الولد مش هيشتكي. ليه؟ لان الطفل ما بيشتكيش الا لما يبقى الالم شديد، وساعه لما يبقى الالم شديد حضرتك تعرفي ان الولد هيبتدي يعيط وحصل مشكله كبيره جدا في ودنه. هي دي اللي بنسميها التهاب في الاذن الوسطى او خراج في الودن. يبقى المرحله الثالثه اللي هي الم شديد، عارفين اللي هي الطفل بيعيط. عارفين المرحله الرابعه ايه؟ الام هي اللي تجيلي تعيط. الله، ايه علاقه الام بودن طفلها؟ ما هي الام بتعيط عشان بتيجي طفلها جايب صديد من ودانه، ولما اقول لها ده الصديد بسبب الثقب اللي انت اهملت فيه ووديتيه وجبتهولي للدكتور انف والاذن بعد فتره، جايه لي تعيط. بتعيط بسبب ايه؟ لما عرفت ان في ثقب في ودانه وهي السبب. طيب يا دكتور هشام ما تنصحنا، انصحنا، قول لنا نعمل ايه يا جماعه. اول نصيحه ليا ليكوا مهمه جدا، اي مشكله في الانف، من اول رشح وعطس، لحساسيه، لالتهابات، لاي حاجه بتبقى موجوده، لسخونيه، لريحه وحشه طالعه من مناخيره، ريحه وحشه طالعه من بقه، كل الكلام ده على طول على استشاري الانف والاذن. دي اول نصيحه. النصيحه الثانيه، ممنوع اي حاجه تتحط في الودن، وممنوع اي حاجه تتحط في الانف الا وسيبكوا بقى من مصل الانفلونزا ومش مصل الانفلونزا. انا هتكلم مره حلقه كامله على مصل الانفلونزا، وهل ممكن ندي مصل الانفلونزا وليه نتيجه ولا لا في الفتره بتاعتنا دي. طيب العلاج ايه؟ العلاج ايه بتاع التهابات الودن والتهابات الانف والكلام ده كله؟ مفيش حاجه اسمها العلاج ايه يا جماعه. انا قلت لكم الاسباب كتير جدا، عشان كده العلاج هيكون مختلف تماما من حاله لحاله. يعني شويه رشح وعطس مش زي ما طفل هيجي لي الرشح والعطس والخنقه والانفلونزا ومشاكل في الودن بسبب لوز ولحميه مثلا. فعشان كده الحل والعلاج هيكون مختلف مع اختلاف السبب والتشخيص. طيب تطورت الحاله وحصل رشح ورا الطبله، علاجه هيكون ايه؟ اي رشح ورا الطبله على طول اول حاجه بتتعمل اللوز واللحميه بتتشال مع علاج الرشح اللي ورا الطبله، سواء كان بشق طبله او تركيب انابيب. ده على حسب الحاله، لكن اساسا للاطفال شيل لوز ولحميه. طب الكبار؟ لا، الكبار موضوع مختلف تماما. الكبار لو جالهم ميه ورا الطبله بنبتدي بقى نعمل لهم شق طبله ونبتدي نتعامل على هذا الاساس. بصراحه يا دكتور هشام انت الكلام بتاعك معقول كده ويعني وايه ومنطقي،
بس احنا متعودين منك الحقيقه على فيديوهات وحالات تبين لنا الكلام ده. انا الحقيقه النهارده زي ما بيقولوا كده جايب لكم من الاخر. يعني ايه من الاخر؟ يعني انا مش جايب لكم بقى طفل، لان احنا يعني زهقناكم من الاطفال ومن اللوز ومن اللحميه ومن شق الطبله ومن الميه اللي ورا الطبله ومن كل الكلام ده. لكن النهارده انا جايب لكم حاله الحقيقه عدت كل الكلام ده، وعدت كل الكلام ده واتثابت واتنست لغايه ما بقى عنده 70 سنه وجاي لي بقله سمع. عملنا له ايه؟ وتصرفنا معاه ازاي بعد طول الفتره دي؟ وهل خدناه وديناه المستشفى وعملنا له عمليه ولا طب ما تيجي نشوف كده، نسمع من العيان نفسه. هو لينا اخونا من فلسطين جالنا الحقيقه بشكوى قله سمع. انا عايز افرجكم عليه وهو بيشتكي، ونرجع مره تاني ونشوف هنعمل معاه ايه. ازاي السمع؟ الحمد لله. قول لي بقى ايه شكوتك؟ ايه الشكوى بتاعتك؟ ده الود الجميل ده بتقفل كويس. لما عايزة تفتح امسك كده تمام. تفتح تمام. بالك قد ايه على كده؟ هو طويل يعني مدة طويلة. لكن بتفتح وتقفل الاثنين ولا واحدة؟ بعد أحيانا بتكون دي تفتح أفتح. تمام. أكتر حاجة دي اليمين. اليمين. أيوة. كويس. هل عملت فحوصات قبل كده؟ عملت اي حاجة؟ فحوصات سمع؟ اي حاجة من الحاجات دي؟ لا خالص ما عملتش اي فحوصات سمع؟ لا. طيب تمام. شوفها كده. حضراتكم شفتوا الشكوى بتاعته شكلها عامل ازاي؟ واهم من الشكوى الحقيقه انا لما بكلمه انا بعلي صوتي وهو مش سامعني، بعلي صوتي يعمل لي ودنه كده، ما هو لازم يقرب ودنه. هو السؤال، هل العيان اللي زي ده بقول ان هو عنده ضعف في السمع مثلا وتعالى اعمل لك عمليه على طول، ولا بناخده نعمل له فحوصات ونظبط العيان ونشوف اخباره ايه، وكل حاجه بتطلع بتقرير ومختوم، وبحيث ان هو حتى لو لا قدر الله خد التقارير دي سافر بيها في اي مكان، رجع بلده تاني، شاف راح اي مكان تاني، يبقى معاه ما يثبت الحاجات اللي اتعملت له. انا عايز اوريكم الفحوصات اللي اتعملت ليه، عملناها له شكلها عامل ازاي وبسهوله ازاي، عشان نقدر نقرر العمليه اللي هتتعمل. نشوف كده فحوصات السمع ونرجع مره تاني. هنحتاج احنا بقى دلوقتي نعمل قياسات سمع. بعد كده دلوقتي هنعمل قياسات سمع. العدد يقول انت مثلا هو ده اللي معلش. خليه بره. اتفضل صوت. شفتوا حضراتكم المراكز المتخصصة وازاي بتبقى كل حاجة فيها متوفرة، بحيث العيان من اول الشكوى اللي هو بيشتكيها لغاية الفحوصات لغاية العملية كل ده موجود والعيان قاعد. العملية اللي اتعملت له، احنا بعد الفحوصات اللي اتعملت اكتشفنا ان عنده الضغط جوه ودنه مش مظبوط، نتيجة ان قناة استاكيوس عنده مقفولة. عملنا فحوصات لقناة استاكيوس ولقيناها مقفولة والضغط عنده مش مظبوط. كان لازم نعمل له عملية ان احنا بنفك الضغط وبنريح الضغط. عملنا له ايه؟ عملنا له حاجة اسمها شق طبلة. وشق الطبلة عملناه وهو قاعد على الكرسي ببنج موضعي. بنج موضعي يعني قطنة حطيناها في ودنه خدرت الجزء بتاع الطبلة، وابتدينا نعمل فتحه صغيره جدا في الطبله بحيث نعادل الضغط ما بين الاذن الوسطى وخارج الاذن الوسطى اللي هي الاذن الخارجيه اللي احنا الجو اللي احنا عايشين فيه. انا عايز اوريكم العمليه اتعملت ازاي، العيان سمع ازاي وهو قاعد، لدرجه ان اهله بقوا قاعدين مش مصدقين حتى ان هو ابتدى يسمع وابتدى يتجاوب مع كلامه. نشوف كده ونرجع مره تاني نعلق على نتيجه العمليه.
سامعني كويس؟ السمع ما تحسنش سنة؟ ها؟ سامع. طب ما انت سامعني كويس. طيب ما حسيتش ان السمع فك سنة؟ ان شاء الله. الحمد لله. ان شاء الله يعني فك ولا ما فكش؟ لا يا اخوي. سامع. احسن من الاول؟ ان شاء الله. الحمد لله. خير خير. انا ايوه. هي تسمع ده الكلمة بس خلاص كده. هي الاخبار كده. كويس ان شاء الله. الحمد لله. ده فرق ما كنتش سامعني قبل كده. ده انا حاطط كمان. اوطي صوتي شويه. سامعني يقول لي وقت. اوطي كمان اكتر او اشوشك. لا ده تمام ما شاء الله. ها ان شاء الله كويس. نكتب العمليه يعني. ان شاء الله. حضرتك خلصت كده. احنا خلصنا العمليه. ما خدتش فضل من ربنا الحمد لله. ما خدتش اكتر من دقيقه. بالتوفيق الله. سامعني كويس؟ ايوه. احسن من الاول. ايوه. او اشوشك. والفش. بص يا نادي. نادي بص يا نادي. اسمك ايه؟ عبد الله بن محمود. الحمد لله. انا بوشوشه وسامعني. الحمد لله. في دم؟ مالي جدا. ما انا بسألك يمكن انا مفيش دم ولا بشوش. جدا. لا الناس تعرف ايه الاخبار. كويس. ايوه. كله تمام. طبعا هذا من فضل الله علينا يعني. اولا خدوا بالكم، عيان زي ده عمره ما يقول انا بسمع وهو ما يكونش بيسمع. خدوا بالكم لما كنت بقول له انت بتسمع، هو كان بيقعد يعيد الكلام في مخه ويقول اقول ولا ما اقولش. انا سامع بس اقول له يعني هو العيان. اوعوا تفتكروا ان عيان زي ده وهو قاعد هقول له بتسمع ويجاملني ويقول لي بسمع وهو ما بيسمعش. ده بالعكس، ده هو لو بيسمع نص نص هيقول لي ما بسمعش. فهو كان بيقعد كده، وحتى لما ابنه جه من وراه ووشوشه رد عليه، لدرجه ان ابنه بيقول ده بيسمع دبه النمله دلوقتي. هذا طبعا من فضل الله علينا. طيب الصداع يا دكتور هشام، صداع ايه؟ هو احنا في حد فينا ما عندوش صداع؟ والله انا مصدقكم وحاسس بيكم، وكلنا الحقيقه عندنا صداع. ان ما كانش من الولاد هيكون من الاكل، ما كانش من الاكل هيكون من الشرب، ان ما كانش من ده كله هيكون من المواصلات، ما كانش ده كله هيكون العيشه، من الشغل. اكمل لكم ولا انتوا تكملوا مكاني؟ ما احنا مش هنكمل، انتوا طبعا ادرى بالكلام ده كله. الحقيقه الصداع انواع كتير واسباب كتير. انا عارف ان كلكم نفسكم تسمعوا موضوع الصداع، لكن ان عندنا انواع الصداع الحقيقي كتيره واسبابها كتيره. عندنا صداع ضغط، عندنا صداع عصبي، عندنا صداع الجيوب الانفيه، عندنا صداع الاورام، عندنا صداع اسمه صداع المجموعه، وعندنا الصداع النصفي. وهو ده موضوع حلقتنا النهارده. هنتكلم على الصداع النصفي. اولا الصداع النصفي مش بيجي في نص الراس، لا، الصداع النصفي اسمه كده، اسمه صداع نصفي. طيب ما تقول لنا شكله ونعرفه ازاي؟ الحقيقه الصداع النصفي بيتشخص بالتليفون، والعيان قاعد قدامي اول 3 4 كلمات بقول بس ده عنده صداع نصفي. الصداع النصفي بيبقى وراثي. اول ما اساله هل الصداع ده كان ما فيه الوالد او الوالده او الخال او العم كان عندهم صداع، يقول لي طب اخ واخت يقول لي طيب الصداع ده بيبقى بدون سبب، يعني ما فيش سبب يجيب الصداع. يعني مفيش مثلا اصلا عندي ضغط فجالي صداع، لما الضغط اترفع او نزل جالي صداع، خالص ما فيش اي سبب يجيب الصداع. يصحى العيان عليه، ينام عليه، يجي له في نص اليوم، في اي وقت. طيب الصداع ده بيزيد مع حركه الراس، يعني تعمل كده تبص تلاقي الصداع جه. الصداع ده اللي عنده الصداع ده بيبقى عارف ان الصداع جاي، يقول لك يقول لك بس انا الصداع جاي دلوقتي حالا جاي. هو الشخص نفسه بيبقى عارف ان الصداع داخل عليه، واول ما يخش عليه الصداع يبتدي يعمل احتياطاته. يعمل ايه؟ اول حاجه يروح سايب نفسه وعلى طول داخل، لان الصداع لما بيجي بتبقى اولا بيصاحبه دوخه شويه، ترجيع، تبص تلاقي مش مستحمل النور، مش مستحمل لمبه، مش مستحمل صوت في ودانه، عايز يخش في اوضه مقفوله، اوضه ضلمه، ينام على السرير، يريح، يقفلوا عليا الباب، مش عايز اسمع صوت. هو ده الصداع النصفي. طيب عاده الصداع النصفي بيبقى ليه حاجات تزوده شويه او تجيبه، زي بيجي قبل الدوره الشهريه، بيجي لو في شد عصبي، بيجي لو شرب قهوه كتير او شرب سجاير كتير. طيب
تشخيص الصداع ايه؟ الصداع ده بيتشخص من شكوى العيان، وبيتشخص كمان ان العيان جاي لك ومعاه ملف قد كده، عامل اشعه مقطعيه، وعامل اشعه على المخ، وعامل اشعه على الجيوب الانفيه، وعامل تحليلات، وعامل سكر، وعامل رسم قلب، كل حاجه عاملها. وهو بيديني الملف اقول له خلي الملف معاك عشان نعرف ان كل تحليلاتك وفحوصاتك سليمه. يقول لي يا دكتور انت عرفت منين؟ ما هو التشخيص كده، هو صداع نصفي كده، ملهوش اي حاجه تاني غير الاعراض دي. طب علاجه ايه؟ علاجه الحقيقه زي ما انا قلت في الاول هو ملهوش سبب بيجي، وبرضه بكرر بكل امانه علميه ان هو ملهوش علاج قاطع ينهيه. هو ليه مسكنات. الحقيقه الصداع النصفي ليه نوع معين من المسكنات بتتاخد، وبتتاخد بطريقه معينه، ما اقدرش طبعا اقول اسم العلمي او الاسم الدواء بتاعه، لكنه بيتاخد بطريقه معينه ونوع محدد من المسكنات. ان شاء الله اوعدكم ان كل حلقه باذن الله نقول لكم على نوع من انواع الصداع. طيب يا دكتور هشام، كتير جدا من الامهات تيجي تقول لي ان ابني عنده خنفره في مناخيره ومناخيره مسدوده وعنده لحميه او عايز اشيل له بصراحه اللحميه، او عايز اشيل له بصراحه اللوز. طب ما تيجي نسال نفسنا سؤال ونخلي الام ديا قبل ما تجيلي تبقى عارفه وهي جايه امتى تتوقع ان الطفل عنده لحميه او الطفل عنده لوز وعايزه تشيل اللحميه واللوز. اول حاجه في الانف، تبص تلاقي الانف في خنفره، مسدود، في مخاط، في سخونيه، على طول في رشح وفي صداع. في الفم رياله، طفل وهو نايم، ريحه بقه وحشه، صوته مخنف، سخونيه، التهاب في الحلق او اللوز، الاثنين واحد مفيش فرق بينهم، سنانه موسوسه، تضخم في اللوز قد كده، ومناخيره وبقه على طول مسدودين. صدره على طول كحه وبتتشخص كحساسيه والتهاب في الشعب. بطنه مغص وترجيع واسهال شويه وامساك شويه. ودانه على طول طبعا طالما قلنا مناخيره هنقول ودنه، على طول فيها التهابات، على طول فيها بتوجعني، وعلى طول مسكنات ومضاد حيوي ونقط وي وي وي. وفي حاجات عامه الحقيقه بتقول ان الطفل ده في عنده مشاكل في اللوز واللحميه، زي تبول لا ارادي، ضعف عام وهزال، والطفل عصبي وما بيستحملش، وتلاقيه دايما ضعيف في تحصيله جوه المدرسه. السؤال، امتى تخاف الام وتقول ان الطفل ده عنده مشاكل وبدايات حمى روماتيزميه؟ مهم جدا جدا السؤال ده، ومهم جدا كل ام تعرف ان تبقى عارفه ان لو الطفل بقى يبقى ايه، ضعيف، هزيل، تعبان، كسلان، وجع في بطنه، عنده سخونيه على طول 39 و40، عنده كل ما يطلع يقول لها شيليني يا ماما رجلي بتوجعني، ضربات قلبه محسوسه، كل الكلام ده بيساوي خطوره وبدايات مشاكل وحمى روماتيزميه. طيب يا دكتور هشام، هي عمليه اللوز سهله؟ بتسالوني انا شخصيا؟ لا، انا ما عنديش حاجه سهله، انا عندي كل العمليات تتساوى، لان العيان عندي مهما كانت العمليه اللي هتعملها لازم اديله كل الرعايه الطبيه اللي بتتناسب مع حالته، مع سنه، مع عمليته، مع كل حاجه. طيب واقول لكم يعني تاكيد لكلامي ان كتير جدا من العيانين يجوا يقول لي يا دكتور هشام احنا رحنا نعمل عمليه لوز، اجلنا، رحنا نعمل عمليه لوز، قال لي لا انا مش هعمل لك عمليه اللوز، ده انت كبير في السن، ما تتعملش في السن ده انت صغير جدا، عمليه اللوز ما تتعملش للصغيرين، ده انت عندك مشاكل زي ضغط، زي سكر، ده انت عندك سيوله في الدم، ده انت عندك مشاكل في البق، ده انت تخين قوي ما اقدرش اعمل لك العمليه، ده انت رفيع قوي ما اقدرش اعمل لك العمليه، ده انت عندك انيميا، ده انت عندك مشاكل في القلب، ده انت تحاليلك مش كويسه، سرعه ترسيب عاليه، مش عارف ايه واطيه. طيب هو السؤال، العيان ده نعمل معاه ايه؟ العيان ده بنسيبه؟ العيان ده ليه حل؟ باذن الله طبعا ليه حل، لان زي ما انا قلت العيان لما بياخد الرعايه الطبيه نديله اهتمامه مظبوط. يعني زي ايه مثلا؟ يعني مثلا العيان اللي عنده مشاكل في القلب، العيان اللي عنده سيوله، العيان اللي عنده ضغط وسكر والكلام ده كله، بنعمل له ايه؟ عندنا جهاز ليزر طبعا. عشان كده بنقول المراكز المتخصصه المجهزه بتقدر تتعامل مع اي عيان، زي ما شفنا العيان الفلسطيني دخل لي في خلال نص ساعه ولا ساعه بالكتير، كان كشف، عمل فحوصات، عمل العمليه، سمع وروح بلده مش بيته. طيب عشان كده بقول جهاز الليزر مهم جدا للحالات دي، وبيتعمل والعيان قاعد زي ما احنا شفنا بتخدير موضعي بالموضوع بس لازم خدوا بالكم جهاز الليزر محتاج مكان مجهز، محتاج طبيب
خبره باجهزه الليزر وخبره بالشهادات. الحقيقه معانا النهارده حاله، وزي ما عودتكم دايما وانا رايح الوادي ان شاء الله الاسبوع ده بجيب حاله من الوادي. فحاله اللي هنشوفها النهارده هي حاله من الوادي، عملناها الحقيقه حاله لوز والده لف بيه وداخل 7 دخات، وكل ما يروح له دكتور لا احنا مش هنعمل العمليه عشان الولد ده ما ينلوش البنج، مش هينفع، الولد مش هينفع، حالته المرضيه مش هتنفع. تعالوا نشوف والد الطفل والحاله شكلها عامل ازاي، وعايز قلبكم يبقى جامد عشان النهارده داخلين اوضه العمليات وهتساعدوني في عمليه اللوز للطفل اللي هنعمل له العمليه. نشوف والد الطفل ونرجع تاني. كالعاده النهارده عندنا حاله لوز من الوادي الجديد، وكالعاده ما بنجيب لكم حالات اللوز دايما بتبقى حالات نادره. يا ريت نسمع كده الحاله من والده. قول لي كده، الطفل ابنك بيشتكي من ايه؟ هو بيشتكي من وهن في العضلات، يعني معتمد على الايه؟ العلاج. يعني ايه وهن في العضلات؟ يعني ايه؟ يعني لو ما خدش علاج معين، العلاج باستنون لو ما خدوش بيأثر عليه، ما بيتحركش ويفضل تقريبا حركته ضعيفه ومش قادر. مش كده؟ الكلام ده عنده بقاله قد ايه؟ ده عنده بقاله دلوقتي حوالي 3 سنين. 3 سنين. الولد بيشتكي من ايه؟ بيشتكي من اللوز المتكرره والالتهابات وعواقب اللوز عامه اللي بتاثر على جسمه. زي ايه؟ عنده ايه مشاكل؟ يعني بالنسبه لصعوبه البلع وصعوبه التنفس والسخونيه يعني في صعوبه في رجليه فيها مشاكل بسبب اللوز؟ يعني اللوز عملت له مشاكل في كل حته في جسمه؟ في كل حته في جسمه. طب ما عملش اللوز من زمان ليه؟ لا انا رحت لكذا دكتور والدكاتره كلهم اقروا انهم ان الولد ما يستحملش البنج. عشان ايه؟ عشان الوهن العضلات، يعني عشان ضعف العضلات. قالوا لا ده ما يستحملش البنج. يعني قالوا الدكاتره قالوا ان الولد عشان الحاله بتاعته مش هيقدر يستحمل البنج؟ مش هيستحمل البنج. تمام. ده كذا دكتور مش دكتور واحد. احنا دلوقتي لما سمعنا عن الدكتور هشام وعملياته اللي تابعناها من جهه التلفزيون وكده، فجينا له املنا كبير في ربنا. والصراحه الدكتور هشام قال لنا ما فيش اي مشكله بالنسبه لعمليه اللوز، واحنا في حالات كتيره عملناها نفس حالات احمد وكده تمام. ان شاء الله هنعمل له عمليه النهارده، وباذن الله الولد يبقى كويس وهنشوفه بعد العمليه ان شاء الله. زي ما حضراتكم شايفين الولد حتى شكله عينيه دبلانه شويه، لان جفنه مقفول شويه كده بسبب ان عنده وهن او ضعف في العضلات. الحقيقه الولد ده لما دخلناه اوضه العمليات المشكله بس ما كانتش في العضلات، المشكله بس ما كانتش في ان الطفل ده محتاج تخدير مخصوص ومحتاج رعايه خاصه. لكن الحقيقه لما فتحنا بقه وشفنا اللوز شكلها عامل ازاي وشفنا اللحميه عامله ازاي، انا مش هطول عليكم الحقيقه، لكن انا عايز اخش اوضه العمليات، تخشوا معايا ونشوف عملنا اللوز شكلها عامل ازاي، الطفل ده شكله عامل ازاي، واتصرفنا مع الولد ازاي. نشوف العمليه ونرجع لكم مره تاني. طبعا احنا قدامنا دلوقتي حاله الحقيقه من الحالات الغريبه جدا. عندها 4 لوز. 4 لوز ازاي؟ هنشوف ادي لوزه اهي، واللوزه الثانيه جوه، واللوزه الثالثه اهي، واللوزه الرابعه جوه. طبعا هو مش 4 لوز، لا انا بقول 4 لوز لان كل لوزه فيهم مقسومه 2 كانها بالظبط 4 لوز. منظر الحقيقه يعني قليل جدا او نادر جدا ان احنا نشوف طفل بالمنظر ده. ادي 1 2 3 4 لوز. هنخرجهم، وبعد ما نخرجهم نتفرج على شكلها ونشوف اللحميه كمان شكلها عامل ازاي. طبعا دلوقتي احنا بنطلع اللحميه في الحاله اللي احنا لسه شايفينها دلوقتي. انتوا شفتوا الاول دي الحاله اللي فيها 4 لوز، ودي اللحميه بتاعتها طالعه. طبعا لحميه فظيعه. دي طبعا اللحميه اللي خارجه من الطفله اللي عندها 4 لوز، كميه فظيعه جدا. دي بس اللحميه اهي. ماشي. لسه اللحميه برضو ما طلعتش.
هنخرج دلوقتي بقيه اللحميه الاولانيه برضو، لسه في جزء تاني. ادي برضو بقيتها. برضو بقيه اللحميه دي، بقيه اللحميه برضو الاولانيه دي. طبعا اللوزه المقسومه 2 اللي احنا شفناها في الاول، منظر طبعا ادي اللوزه بالظبط اهي مقسومه 2 من كبرها، منظر طبعا فظيع جدا جنب اللحميه اللي احنا لسه مخرجينها. ادي لوزه مقسومه 2 زي ما احنا شايفين وكنا شايفينها جوه، ودي اللحميه، ولسه هنطلع الحاله الثانيه اللوزه الثانيه. طبعا خلصنا اللوزه الثانيه او اللوزتين التانيين، اخت اللوزتين الاولانيين طبعا حاجه فظيعه جدا. هنحطهم بقى طبعا جنب، يبقى احنا كده عندنا لوزتين اهو، لوزه طبعا مقسومه 2 بحجم لوزتين، واللوزه الثانيه. الحقيقه انا عودتكم ان انتوا يبقى قلبكم جامد معايا، عودتكم ان انتوا دايما تبقوا تخشوا معايا اوضه العمليات وتشوفوا بعينيكم العمليه شكلها عامل ازاي، عشان تعرفوا برضو ان الامور زي ما بتبقى سهله قوي بتبقى صعبه قوي، بتبقى الامور ان شاء الله ربنا هو اللي بيوفق. الحقيقه وقتنا خلص بسرعه جدا، لكن سريعا جدا هنشوف والد الطفل بعد العمليه قال ايه عن العمليه، ونرجع مره ثانيه سريعا. طمني على احمد، اخباره ايه؟ لا احمد الحمد لله رب العالمين. ده فرق كتير عن ما كان. ازاي؟ ايه اللي فرق فيه بقى؟ دلوقتي بياكل بصوره كويسه يعني. بالنسبه للبلع كان عنده صعوبه في البلع، صعوبه كان الواحد بيبص عليه كده مش متخيل انه ده بيبلع حاجه طبيعيه. كويس. دلوقتي الحمد لله بيبلع بصوره طبيعيه. وبالنسبه للاكل برضه اكله اتحسن. فتحه البق وانه بينزل. انا شايفه ما شاء الله قاعد ونفس والنفس برضه بالنسبه في النوم وفي حتى في القعده الطبيعيه نفسه مرتاح. دلوقتي ما بيتاثرش باي دور برد. الاول كان اقل دور برد بيأثر عليه. كده يعني الناس كلها بتقول ده بنشيل اللوز اي شويه برد بيجوا لنا نتعب. انت بتقول دلوقتي لما شلنا اللوز لان اللوز كانت متضخمه بطريقه فظيعه في الاول، لكن دلوقتي دوار البرد، حتى دوار البرد ما بقتش تجيب طول الشهرين اللي فاتوا، ما فيش ولا دور برد الحمد لله. لا الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك. كنا خايفين عليه وخايفين من العمليه وخايفين من كل حاجه. الله يخليك يا دكتور. الحمد لله على السلامه. الدكتور هشام بصراحه الحمد لله يعني احنا كنا فقدنا الامل في حكايه العمليه دي. الحمد لله. الدكاتره كتير قالوا لنا لا العمليه لا يعني خلونا صرفنا. ده الولد اللي كان مخنوق وكان عنده 4 لوز في زوره، كانت حاجه فظيعه. ما دلوقتي طبعا الدنيا هديت خالص، والولد كويس وليه حق طبعا. كل الحاجات اللي باباه بيقولها ما بقاش فيه. وما بكم من نعمة فمن الله. ومرة تانية بقول نجاح العملية تسمعه من المريض وليس من الطبيب. الحقيقة يعني ميعادنا خلص بسرعة جدا، وقتنا خلص بسرعة جدا. فكركم مرة تانية ان شاء الله ان انا رايح باذن الله الوادي الجديد الداخله ان شاء الله الاربع والخميس الجايين. اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا، واترككم في حفظ الله وامنه مع تحياتي دكتور هشام ابراهيم حكيم الانف والاذن.